هذه كلاب الرعي يا اصدقاء، كلاب الرعي الله اعلم كيقولوا امريكيه. انا مأكدش من المعلومه، اللي عنده المعلومة الصحيحة يطاقيها في الكومونتيرات. بغيت نبارطاجي معكم ردة الفعل ديال اصدقاء، والسرعة ديال الذكاء والبديهه والتركيز مع الراعي اصدقاء. في هذا الفيديو هذا غادي يدير معاها واحد جوج ثلاثه، ما كتحركش حتى تسمع ثلاثه، لان هاد الكلاب اخوتي هادي كتسرح البهيم واخا يكون القاطع فيه 10,000 راس، كتحكم فيه، كتمشي وتجيبيه وكتسيرو وكترجعو للبلاصه من جا. كلاب ذكية سريعة جدا، وايضا صديقي العزيز كلاب ديال السرحه بامتياز. فين يبان شي berger allemand كما كتشوفوا معايا اصدقاء، هنا الراعي كيدير مع ديك اللعبة ديال واحد جوج ثلاثة، ثلاثة عاد كتنطلق. كلاب خطيرة اصدقاء ديال السرحه بامتياز. في المغرب اللي شاف يقولنا راه كاينه، لانني ما شفتش في المغرب وربما ما داخلاش هاد النوعية ديال الكلاب هادي. الا كانت داخله اصدقاء، شي واحد يطاقها في الكومونتير بشي فيديو ولا بشي تعليق ولا شي كذا، قول لنا راه كاينه، لان كلاب حقيقة ديال الرعي بامتياز. اصدقاء تهلاو، تلاقاو في فيديو جديد. اصدقاء تشوف معايا واحد ال plan في comique ديال الضحك، واخا فيه ريحه النصب ولكن راه كيضحك اصدقاء. فرجوا معايا اش غادي يوقع واحد السائح مع واحد خيني عنده الجمال. تفرجوا اصدقاء. السلام عليكم. English, français? What's his name? My name Anton. Hassan. Hassan, nice to meet you. Scooby-Doo. Scooby Doo. Yeah. He's Scooby Doo and this is Sultan. Sultan. Copy to go. For me? Yeah. No. I have tried. I can go like this. This one accuracy. How much? 500. 500 dirham. 500 dirham. 400. Are you crazy? Shifa, Shifa. 300, 300. No. How much, how So much? sorry. 200? No, maybe like 200 comme ça, c'est la répétition. maybe like 30 dirhams. 30? Yes. 30? Yes. Ici? Yes. Come, come, stand, come. No, it's okay. It's 150, okay. 150. No, that's too much for me. It's 100. Deux comme ça, toi ici, 100. ان شاء الله تلاقاو في فيديو جديد، دائما الجديد. I said 30 dirhams. اصدقاء تشوف معايا واحد ال plan في comique ديال الضحك، واخا فيه ريحه النصب ولكن راه كيضحك اصدقاء. فرجوا معايا اش غادي يوقع واحد السائح مع واحد خيني عنده الجمال. تفرجوا اصدقاء. What's his name? My name Anton. Hassan. Hassan, nice to meet you. Scooby-Doo. Scooby Doo. Yeah. He's Scooby Doo and this is Sultan. Sultan. Copy to go. For me? Yeah. No. I have What tried. did you? I can go like this. to This that one comme place. ça, tu ici, comme ça. How much? 500. 500 dirham. 500 dirham. 400, 400. Are you crazy? Shifa, Shifa. 300, 300. No. How much, how So much? sorry. 200? No, maybe like 200 comme ça, c'est la répétition. maybe like 30 dirhams. 30? Yes. 30? Yes. Ici? Yes. Come, come, stand, come. No, it's okay. It's 150, okay. 150. No, that's too much for me. It's 100. Deux comme ça, toi ici, 100. Nah. Wait, It's what okay. do 100? No problem. This one. No, come. no. 100. I come. said 30 dirham. It's okay. Sorry, my friend. ان شاء الله تلاقاو في فيديو جديد، دائما الجديد مع انوار الخديد. تخيل معايا وقعوا لك جوج بلانات خايبين. ال plan الاولاني مشيتي شي جزيرة كان معاك الكليب ديالك في الباركو، المهم وقع اللي وقع، خرجتي انت وباركوك لكلبك وتهرس الباركو وبقيتي محنسر تما. جاتك واحد الفكرة، كتبتي في الجزيرة انقذوني help، كتبتيها مع راسك وجلستي كتسني يجي الفراج. دازت واحد الطيارة هما يشيروا لك، قلت عند بالك صافي راني تعتقت، ولكن المشكلة اللي وقعات الكليب اللي معاك هز لك واحد العصا وخسر لك حرف، ما بقاتش help ولات hello. هادشي اللي وقع لخونا صديقي، هذا plan خايب. دوزو ال plan الثاني اصدقاء، شوفوا معايا. تكون عندك واحد الطوموبيله زرقاء quatre-quatre، انت عند بالك كتغسل في طوموبيلتك، ولكن اللي وقع صديقي كتغسل في طوموبيل جارك، ولكن جارك هو اللي دار لك هذا القالب هذا. غسلتي وكملتي ساليتي، حليتي الكراج طرد ال matériel، لقيتي طوموبيلتك باقا كاينه تما وجارك مشى بالطوموبيل. هذا plan خايب اصديقي، اش تعاود دير جارك بحال هكا؟ هادو جوج بلانات خايبين. تهلاو اصدقاء، نتلاقاو في فيديو جديد. اصدقاء، هذا نموذج ديال الشباب المكافح المغربي القح 100%. هذا وليد هذا تبارك الله عليه، الله يحفظه لوالديه. سمعوا القصة ديالو كيفاش دار، تبارك الله، جوج بقع ارضية والسكينة ديالو، وعايش بخير وعلى خير في التجارة ديالو. هو صغير في السن اصدقاء، ما كيتجاوزش العمر ديالو 16 عام. اصدقاء، تفرجوا معايا وسمعوا القصة كيفاش دار المسائل ديالو بالحلال. تفرجوا اصدقاء. العمر ديالي 16 عام، انا اصغر بائع هنا في انزكان. دخلت للبيع والشراء عندي 13 عام. هي شرينا جوج بقعات. دابا انت كتملك جوج بقع؟ هي عندي الدار وعندي كلشي. في هذا العمر؟ هي. سير عاود لنا هذه القصة كيفاش جات. جاتنا من الوالدين، جمع راسك، دير هادي، دير علاش ترجع. الحمد لله درنا علاش رجع. اصدقاء، هذا نموذج ديال الشباب المكافح. تبارك الله عليك وليدي، سير الله يسهل لك والله يعاونك. اللي دار راسو بشي حاجة ديال المعقول والحلال الله كيسهل عليه فيها. الشباب، بارطاجيو اصدقاء الفيديو باش تعمل فائدة على الجميع، وكل شيء يدير بحالو. الرزق كاين، الحلال راه كاين اصدقاء، الله سبحانه وتعالى ما يخيب حتى شي واحد. تهلاو، نتلاقاو في فيديو جديد. اصدقاء، هذا طائر النورس. شوفوا معايا شنو غادي لهاد الناس هادو كيتساراو في الشارع بالماكله ديالهم، وما كاين غير اللي طاح في المقله كيتقلى. اصدقاء، طائر النورس معروف بالتصرفات اصدقاء، كيخطف الماكلة من بين يديك بلا ما تشعر، واحد السرعة يا سلام. تفرجوا معايا اصدقاء في المقطع. كما كتشوفوا معايا هذا عديد من الناس وقع لهم هذا المنظر هذا، ما كاين غير هز الماكلة ديالك هرب بها قبل ما يجي طائر النورس يسرق عليك. ما كاين غير قصي مع راسك طائر النورس، ها البيتزا، ها la glace، جميع انواع القصوص. اصدقاء، طائر النورس ما كاين غير اخطف وهرب. كما كتشوفوا معايا اصدقاء، ردوا بالكم، طائر النورس الا تلاقيتو في شي بلاصة وزين الماكلة غير خبعوها عليه. تهلاو، تلاقاو في فيديو جديد. تحياتي اصدقاء، فيديو جديد. ها كيفاش كتصاوب سكوتش اصدقاء، شوفوا معايا كيفاش كتصاوب. هذا معمل كيصاوب غير السكوتش اخوتي، اساليب بسيطة، اليات متواضعة، ولكن منتوج مطلوب اخوتي في العالم كله. هذا هو الذكاء الصناعي اصدقاء. شوفوا معايا اخوتي، داكشي راه ماشي شي حاجة واعرة، كيخصك غير امكانيات وغتصوب ليا واحد المنتوج اللي مطلوب عند كل شي. اصدقاء، تفرجوا معايا، اللي باقي ما دارش like يهود دابا يديرها اصدقاء، وتابعوا ال partage مع الاصدقاء. شكرا فضلا وليس امرا، كملوا معايا حتى الاخر اصدقاء. سكوتش الكحله اخوتي راه مطلوبه بزاف، وخصوصا في مجال الكهرباء. تفرجوا معايا كيفاش كتصنع. تهلا، تلاقاو في فيديو جديد، دائما الجديد مع انوار الخديم. معاناة الباليزه، يعني les valises في المطار اصدقاء، كيفاش كيتعاملوا على حسب الدول. بطبيعة الحال ما غنعمموش نقولوا كلشي خايب، ولكن كتلقى مع موظفين ما كيسوا تا بصله، كيتعاملوا مع الباليزه ما كاين غير هرس دك دك اصدقاء. تفرجوا اخوتي. هنا نقدروا نقولوا ماشي كلشي خايب، كاين المزيان، ولكن انت والزهر ديالك. تقدر تلاقى مع موظف مزيان يتعامل مع الباليزه، وتقدر تلاقى مع واحد طالع عليه الدم ما كاين غالو حشير اصدقاء. ولكن كاين شي مطارات يا سلام، ما كاين غير النقا واللباقه، وبشويه على الباليزه تتوصل عندك ناضي يا صديقي العزيز. تهلاو اصدقاء، نتلاقاو في فيديو جديد. تحياتي اصدقاء، اجي نشوفوا واحد العراسيه هنديه اصدقاء، ولكن هذه المرة هذه فيها الحيمات غلميه. باللي هاد الهنود هادو مسلمين ماشي وثنيين، لان كاين الفرق. هذوك الوثنيين ما كاين لا اللحم لا الدجاج لا. حتى شي حاجه غير النباتات. ولكن خوتنا المسلمين الحيمات وداك الشيء مخلط. على اي، شوف معايا العراسيه خوتي شنو غادي يطيبوا فيها اصدقاء، داكشي بالكميه الكثيره والوفيره. ولكن اخوتي انا ما عرفش اشنو طيب. تبعوا معايا المراحل اصدقاء باش نتعرفوا جميع اشنو طيبوا اخوتي. الراسيه كبيره هذه، والمجامر والقدوره، ما كاين غير خلط جلط وحرك ليا العصيده اصدقاء. هادشي بان ليا تعصد، ما عرفتش اشنو طيبوا اصدقاء. كما كتشوفوا معايا خوتي، اللي يعرف ليا اش وجدوا هاد الناس هادو داروا في هذيك السطوله وقدموا للناس، قولوا لي شنو طيبوا اخوتي. قلت لي انا عصيده، فين مشات الخضره؟ فين مشى الروز؟ فين مشى اللحم؟ شي ولا كامل عصيده اصدقاء. المهم كانت معكم الراسيه هنديه، تلاقاو فيديو جديد مع انور الخديم، ديما الجديد. اصدقاء اجي نشوفوا كيفاش كتصاوب الصمطه ديال السروال. هانتوما كتشوفوا معايا، هز ديك البلاكه ديال الجلد داها تقطع، خرجت لي مجموعه ديال الاشرطه الطويله اللي من بعد غتولي صمطه اصدقاء. هانتوما كتشوفوا معايا معدات بسيطه، والخدمه راه باليد والماكينه. راه كتشوفوا معايا اصدقاء ماشي شي حاجه اللي خطيره، ولكن غير ماكينه راه كتساعد وكتعاون في هذه الصناعه هذه. الاهم من هادشي كامل هو انهم كيخترعوا كيصايبوا شي حوايج اللي تساعدهم في الانتاج والتسويق والعمل بادوات بسيطه، وايضا الربح. هادو غالبا كيكونوا باكستان اللي كيعملوا هاد الامور هادي، كيديروا هاد الصناعات اليدويه بادوات بسيطه. الا كنت غلط اخوتي صحوا لي في الكومونتيرات، الله يعزكم. انت كتشوف معايا السميطه ناضيه هي هذيك، غير تقدم مع راسك ودير في السروال. خوتي تهلا، تلاقاو في فيديو جديد، دائما الجديد مع انور الخديم. الا ما عندكش الثلاجه ها هو الحل صديقي العزيز، حل واعر وعبقري وكانوا كيديروا الناس بكري من زمان. شوفوا معايا اصدقاء، كتجيب واحد المحبق كبير وكدير واحد وسطو صغير، وبيناتهم كتعمر صديقي الرمله، عمرها بالرمله مزيان، ومن بعد خوي الماء على الرمله حتى تعمر الدنيا بالماء مزيان، وهذيك الساعه ديال الخضره ديالك. وكون على اكيد ان ديك الخضره عوض غادي تخسر ليك في يومين ولا في 3 ايام، غتبقى لك في هذاك المحبق 20 يوم صديقي. والطريقه راه فعاله مجربه، وكانوا كيديروا الناس زمان قبل ما تكون لا ثلاجه لا والو. هذه طريقه خطيره وتنفع الناس الا كانوا في الخارجات، ولا كانوا الناس في البوادي، ولا في شي بلاصه ما كاين فيها لا ضو لا والو، ولا ما كاينش الثلاجه. هذه هي الطريقه الوحيده اللي غادي تنفعك وتحافظ ليك على الجوده ديال الطعام ديالك. طريقه رائعه خوتي وناجحه 100%. تهلا، تلاقاو في فيديو جديد، دائما الجديد مع انور الخديم. أصدقاء شوفوا معايا هذا المطبخ هذا أو الكوزينة أخوتي، عامرة بهاد الماعن والأواني اللي كثيرة بزاف. بعد ما كلاو الناس كلشي دخل الكوزينة غادي تغسل. الناس هنايا مجتمعة باش تغسل هاد الماعن هادو. إمتى غادي تسالاو؟ إمتى؟ يا ربي السلام. أشكون اللي كلا هنا وشكون شرب هنا؟ هذا غالبا شي مطعم ديال شي مركب كبير ولا شي terrain ولا شي الله أعلم ولا شي حفل. المهم كم هائل من الماعن ومن الطباصل اخوتي، الكارثة العظمى. شوفوا معايا أصدقاء، كل شي عامر، الرفوف في الأرض، الفوق، في الجناب، داخو أخوتي داخو، يا ربي السلام. وتخيل معايا تكون وسطهم أخويا وتشوف داك الماعن داخلين عليك، على وحدك البنطار وعيط جبد، يا ربي السلام. أصدقاء تهلا، نتلاقاو في فيديو جديد، دائما الجديد مع أنور خديم. نشوفوا الفخار أصدقاء على الطريقة الصينية، كما كتشوفوا معايا خوتي داكشي عندهم متطور بزاف وزايد أصدقاء، وكيستعملوا الآلات أخوتي، ماشي بحال الطريقة البلدية اللي كيغسلوا بالرجل، يعني كيغسلوا بالرجل وكيدور هذاك الآلة باش كيخدم الصانع اليدوي. هنا مستعملين أخوتي هادو الآلات، وما كاين غير دور السرعة أصدقاء. الصينيين أخوتي داكشي عندهم دائما مختلف في الصناعات. هذا الفخار بالطريقة الصينية، شوف معايا أصدقاء. واللي غيثير الاهتمام والدهشه ديالي، شوفوا هاد الانيات الكبيرة اللي كتشارجا في هاد الكاميو ديال الفخار اخوتي، عملاقة وضخمه، وشنو غادي يديروا فيها الله اعلم اصدقاء. الصينيين معروفين بالطاقات، كيرقدوا، يقدر يكونوا كيرقدوا فيهم خضار ولا شي حاجة اخرى، ولكن داك الشيء راه كثير على الطرق هذا اصدقاء. المهم الفخار عند الصينيين عنده طريقه اخرى اصدقاء. تهلا، تلاقاو فيديو جديد، دائما الجديد مع انور الخديم. سبحان الله صديقي، شوف معايا هاد السمكة هذه كي دايرة، سبحان الله يخلق الله ما يشاء. السمكة جمع الحجر والتراب والرمله، والغريب جمع معها حتى بريكه اصدقاء. اللي عرف هاد النوع السمك يطاقيه في الكومونتيرات ونتعرفوا عليه جميع اصدقاء. سبحان الله يخلق ما يشاء. دابا هاد العمل اللي كدير فيه هذا هو الدور ديالها في البحر، كتجمع هداك الشيء بالفم ديالها، لانه سبحان الله ربما تقدر من النوع اللي كيفلتري الماء وكيصفي الماء، ومن بعد غادي تلوح هداك الشيء. انا ما عرفتش، المهم تلاقيت مع هذا المقطع وبغيت نشاركه معكم اصدقاء. اللي عنده شي معلومة على هذه السمكة يقولها في التعليقات، نستافدوا جميع اصدقاء. يخلق الله ما يشاء، سبحان الله العظيم. والناس اللي كيمشيو للبحر ما بقاوش يلوحوا شي حاجة اللي كتادي الحيوانات والمحيطات، بحال هاد البريكه اللي لقيناها في فم السمكة. اصدقاء تهلاو، تلاقاو فيديو جديد، دائما الجديد مع انور الخديم. هذه خدمة جديدة صديقي، تعزل الروز الابيض من الكحل بالعواد ديال الشينو. واش تقدر ديرها عزيزي المشاهد؟ انا بعدا ما نقدرش صديقي، وتحف لي العقل ديالي. خدمة صعيبة باش كتعزل لي الابيض من الكحل بالعواد ديال الشينوا، واعرة صاحبي. بحبه بحبه، ما كاينش شي حاجة تقلها ما تخلصش ليا. وهذا هو العذاب وهذا هو العقاب صديقي العزيز. ولكن خينا كيقوم بالعملية بكل سهولة، ما كاينش شي حاجة ديال المشاكل. هانتوما كتشوفوا اصدقائي، شوف معنا الخينا صديقي العزيز كيفاش كيجمع الكواري ديال التنس هذيك الآلة دايرة بحال شي دراجة، ولكن ملي كيضربها مع الارض كتمشي كتجمع الكره ديال التنس بكل سهولة. آلة عجيبة وغريبة ولكن فعالة. تهلاو أصدقاء، نتلاقاو في فيديو جديد، دائما الجديد مع أنور الخديم. 1 2 3 أكشن. أصدقاء شوف معايا الفيديو هذا، عملية تحطيم أجمل السيارات أصدقاء، ماركة عالمية. فرجوا معايا أصدقاء، نتلاقاو في الآخر الفيديو. أجمل السيارات أصدقاء كتحطم، ما كاينش كرامة المشكلة أصدقاء. غالبا السيارات هادو كيكونوا عندهم شي أعطاب لا يمكن إصلاحها، أو عندهم شي مشاكل، علم لله. أصدقاء اللي عنده شي معلومة علاش كتحطم هاد السيارات يخليها في التعليقات، نستافدوا جميع. هانتوما كتشوفوا أصدقاء آليات ضخمة لتحطيم السيارات بحال شي لعبة ورقية. أصدقاء تلاقاو فيديو جديد، تهلاو، دائما الجديد. تحياتي أصدقاء، فيديو جديد مع أنور الخديم. أجي نشوفوا هذا الصانع اليدوي اش كيصايب أخوتي. معدات بسيطة كيخرج لنا التحفة هذه أصدقاء، كما كتشوفوا معايا كرسي رائع الجمال أخوتي، ولا طبلة صغيرة ما عرفتش. المهم بياسة زوينة أصدقاء، كيصايبها بأدوات بسيطة للغاية. هادو غالبا والله اعلم باكستان حريفيه اخوتي، معلمين كيصاوبوا شي حوايج ناضين غير بايديهم اصدقاء. وادوات بسيطه. انتم اصدقاء، صناعة يدوية بسيطة كتعطينا التحفة الرائعة والجميلة اصدقاء. ان شاء الله اصدقاء نتلاقاو في فيديو جديد، دائما الجديد مع انوار الخديم. شي العزاز، اجي نشوفوا كيفاش كيتصاوبوا ال bobinage. تفرجوا معايا اصدقاء حتى الاخر، فيديو رائع جدا كما عودناكم. هاد السيدة هذه سريعة وخفيفه، كتصاوبوا ال bobinage بواحد الطريقة رائعة وجميله. تفرجوا معايا اصدقاء، يعزكم ما تنساوش التفاعل مع الفيديو، partage، like مع الاصدقاء. تبارك الله عليكم اخوتي. اللي قال لي هاد ال bobinage هذا علاش كيليق هاد الحجم هذا في كيدار، عرفوا ناضي واعر، ويطاكي في الكومونتيرات اصدقاء باش نستافدوا جميع. حتى انا ما عارفش المعلومة علاش كيليق هاد ال bobinage بهاد الحجم هذا اصدقاء. النحاس كيتركب اصدقاء بواحد الطريقة كما كتشوفوا معايا، كاين واحد العازل ما بين الحديدة والنحاس. ربما هذيك الطريقة هي اللي كيركب بها ال bobinage، ملي كيكمل النحاس كيجروا داك الشريط وهذا كيشد بلاصتو. الا كانت صحيحه قولوا نعم، كانت غلطه قولوا لي لا. تحياتي اصدقاء، نتلاقاو مع فيديو جديد، ديما الجديد مع جاجود، مع انوار الخديم. جاجود كاينه في اليوتيوب اصدقاء. هذا اصدقاء اقوى روبو ديال ال soudure، كما كتشوفوا معايا كيسودي بواحد القوة والثبات والرزانه وما كاينش الغلط اصدقاء. شوفوا معايا اخوتي، خدمة مغيزه ومضبوطه وما كاينش الجرام ديال الغلط. اصدقاء اللي كيعرف ليا طريقه ال soudure ديالاش، واش ال soudure عادي ولا ال soudure عنده شي سميه اخرى، نتشاركوا المعلومة وخلوها في التعليق. هذا كنعتبره انا اقوى روبو ديال ال soudure، وانتم اصدقاء اش بان لكم؟ ان شاء الله تلاقاو في فيديو جديد، دائما الجديد مع انوار الخديم. كيفاش هاد الناس هادو استطاعوا انهم ما يضيعوا حتى شي طرف من الارض ولا من السماء اصدقاء؟ شوفوا معايا، بناو العمارة وداز من فوق منها القنطرة. هذا كوكب الصين اصدقاء، كلشي كيتستغل وحتى حاجة ما تضيع. يتمشى الناس في الارض وتعيش في العمارة، ومن فوق العمارة كاين القنطرة كيدوز فوق منها السيارات كما كتشوفوا معايا اصدقاء. وكاينين اخوتي فيديوهات كيبينوا هاد المناظر بحال هكا، كتشوف ليا الا طليتي كتلقى عمارة فيها 20 étage وانت كتسارى فوق العمارة في واحد الحي تاني كبير. كيفاش داروا ليها الله اعلم اصدقاء. هنا كيقول لك استغلال المساحة، لان اخوتي الصين راهم كثارين، راه مليار نسمه اصدقاء، ماشي سهلة، خصهم يوفروا لهم المساحة في السماء وفي الارض. هنا كيدل على ان الصينيين عندهم اخوتي قوة ديال البناء والاقتصاد. اصدقاء تهلاو، نتلاقاو في فيديو جديد.